كيف حالكم يا حلوين؟ هلا فيكم في قناتنا سندس اند عبود. ايش فكرة تحسن بس؟ فيديو اليوم راح يكون تحدي الأكل الحقيقي ضد الشري، يعني راح يكون في عنا صحنين مغطيين، واحد فيهم أكل حقيقي والثاني القشر. راح يكون هذا التحدي من 4 جولات. خلينا أول إشي نعمل حجر ورق القص. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، تضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد إحنا بننزله. لا تنسوا رابط انستغرامنا في صندوق الوصف، روحوا اعملوا لنا فولو. خلينا نبدأ، يلا حجر ورق القص. حجر ورق القص. عبود الفاز. هلا انا بدي اغمض عينيا ويلا. وهيك بدي احط، ما بعرف وين الموز وين القشر. فتح. لا فتحوا، يلا اختاري. يلا اختار هذا. خلينا ننتقل للجولة اللي بعدها. دوري. غمض عينيك. خايف. ايش بدك تحطي؟ يلا اختار. فتح عينيك واختار اللي بدك اياه. شو بدك تختار؟ اوه حسيت. طلع له البرتقال الحقيقي وانا راح يطلع لي قشر. كيف بدي اكله؟ سيبه. وهلا صرنا تعادل، لان انا طلع لي مره حقيقي وعبود راح طلع له مره حقيقي، فصرنا 1-1. هلا دوري اغمض ودور عبود حط لي في الكيس. يلا طلع لي قشر تفاح. وين تفاح؟ وهلا عبود لانه هو طلع له الحقيقي فصرنا 2-1. ويلا للجولة اللي بعدها. هلا عبود بده يغمض عينيه. هذا الحقيقي. هاي القشر. يلا يا عبود فتح.
بسم الله. اختار. يلا. اوه طلع له لويزا الليمون. منازع. وانا القشر. بتاكل هذا. يا لو ما قلت فعلس. مش ساكن بالمرة. هلا برضه عشان عبود طلع له الاكل الحقيقي حامد 3 مقابل 1. وهيك بكون عبود فاز في هذا التحدي 3 وانا خسرت 1. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بس باي.